رايكم الحاج يوسف؟ Bon. هذه شيء هنا اللي هذا betterave. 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 يعني كيما شاو ال betterave؟ Betterave شمندر كما يقولوا باللغه، شمندر. هذا تقرص حب زريعه هكا وتسقي باللاكي كما كنت تشوف فيا نسقي باللاكي ونقيه. ما عندهاش الدواء تاع الربيع تاعها غالي غالي. انا داير هنايا رطل تاع betterave، ما نقدش نشري الدواء غالي، يدير 2 ملايين الكيلو. الدواء تاعي يدير 2 ملايين الكيلو ولا فايت، ما مانيش عارف يدير. نقيته، درت خدامين هنايا سيمانه هما يجبدوا، نقيته من الربيع، نقيته هذا نقيته وها هو نسقي يوميا. ها هو دبال ما العطاش، الله غالب ما لحقتهش. ها هو يدبال ما العطاش، وكاين واحد الدوده تاكلها بنادم كيما قال لك ما عيت بالدواء، ما عيت بالدواء وقضات عليا، ما درت لها والو. دوك نوري خويا واحد الدوده، دوك نقلع لك حبه وتشوفها كي بيكيتها. دوك تشوف كي تبيكيه ها الدوده كي دير له، شوف كي دير له. هذه الدوده تبيكيه. شوف شوف. هذه الدوده تبيكيه هنا وهنا وهنا. بيكيه يعني؟ بيكيه. بيكيه يموت؟ لا ما يموت، تاكل منه، وكاين اللي تقصه هنا من جدر يموت. كي يموت. اه يموت. والدوده ثاني ما عندهاش حل. ما عندهاش حل، وها المشكل ما عيت ندير الدوارك تدير لها. ها هذه الدوده، وصحاب الزرارع ما راهم يجيبوا عندنا الدواء مغشوش، الدواء مغشوش، ما نعرفش راهم يخلطوا معاه. انا نهضروا الواقع. وهذا الحاج يوسف هذا شحال يقعد باش يوجد؟ هذا على حسب الماء، الا كنت متهلي فيه بالماء والزق والاخر يوجد، يقعد مده 3 شهور 4 شهور يوجد. يكون واجد. اذا توجد كيما دروك راه مازال خاصه واحد الشهر باش يوجد. على حسب الماء، على حسب الماء والما nitrate و l'engrais. ودروك كيما قال لك اللي ما عندهش الجهد ما يقدش يخدم، ما انا هكا خاسر هنا. يعني تاع الجفاف تاع الماء هو اللي يعني. انا هنايا دروك كيما قال لك شحال ما نسقي قليل هنا. هذاك رطل تاع betterave يدوموندي الماء وانا نسقيه بالكاميون. واش غادي نقول لك ال vrai كون نجي نحسب سيتيرنات نمشي نخدم مع الشعب رابح، وراني صابر دروك كيما قال لك بديت من اللي بديت ما بقاش. هذا هو المشكل. شكرا سيدي.